فهمني الحلم وزدني حلما وعملا وأدبا وفهما ربي لكسب الحلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانحة اكشف لي الأضرار والقوامدا يا خير من كسب سرا قامدا لاجمع جميع ما تفرق لدى قتي من الخير وصفق لدى ليقد لدى تفكري أعظم يا ربي بكن وتعظما قلمي يا عبدي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم بالحياة واجعل فؤادي وطن الآيات عبدي كوني بثر كل من يتوب ولذواحر أب معروب عبدي كوني بشر كل من يتوب ولثواحر أب معروب قبولا أكون بهم طاهرا من الذنوب والمعاشي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما يوم عرفة بلسة يسر لي ميسر العسير مقداره لي بلا مشير يسر لي ميسر العسير مقداره لي بلا مشير والله اللهين لسواي مدبرا بما على ظهري يدوم الدبرا والله اللهين لسواي مدبرا بما على ظهري يدوم الدبرا مع توجع المكاره ليا باق حباب سكني وهو ليا عنه رديت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمراد رد لغيري يعد السيطانا من طيب الممر والأوتانا رد لغيري يعدي سيطانا من طيب الممر والأوتانا فر لغيري يعدي لهين يطوقه لغيرنا المهين عديتي من الإله والنبي كليتي صفت وضبت ذنوبي توفيق واد قاده الإلهام قد أبدى يدي ماله البهام بدل لي اليوم بربي قيم عاذني مما قلوا وقيبوا لا يتوجه لغنغم مذهب عني معت مكاره وتعب سعادتي بخير ما في كتبت وكوني العبد القديم قد ذبت سكر لي ميسر العسير مختاره لي بلا مسير اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وذنبه وقت جميع ما عطيته في مادي والحال واعتمني من المعادي في الحال والمال آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جدد بي الإسلام لتشب الحلوم النافعات يا قبير يا حليم جدد بي الإسلام لتشب الحلوم النافعات يا قبير يا حليم وعدت لي سهور رب الشاحة يا من كفاني قدرات الشاحة عقدت لي سهور في الحلوم يا معطي التاليف والتعليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بسميع ومجيب سميا صل على عبد الرسول والنبي من زانني ولي صفات النبي وظلما على مضاته البلاء بخير ذاتي وعياتي قبلا سيدنا محمد والآل وضعفه في الحال والمآل وعبلي السقاء عقل في قيور يا من حماني بهيال والديور يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بجميل وكريم سميا صل صلاة باتني تجمل وظاهري والنية تكمل مع سلام يقلل الرقد همز ينزيني بيوم وبقد بلا هدى ولا عنا ولا حساب مسيرا كليتي خيرا حساب على السفيه الجمال أحمدا من خلمي مع المداد عمدا سيدنا محمد والآل وضعفه في الحال والمآل ووجه الأقدار والأوجال إلى سوى نهبي والدجال يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بعبيس رابع قد سميا صل صلاة لي مرادي توصل بلا مسقة فأنت موصل مع سلام ليزانشع الجسد مزانجعا لخير نعوي شاهدت يا قائدا لإمامها حنفانية وخط لي خير جماد الثانية صل صلاة منك سات بركات تنهو بها لخير ذات مولكات مع سلام ليطيب الوطن وليقود
ما يوسط الهدن على الذي مدحت من راس الحروم بزاد السهور وهو منكر سيدنا محمد والآل وذهبه في الحال والمآل وملكني وصفي راديا عني وارفع حج عني قاديا ملك رسول الله صلى الله عليه ما تم به علاه صل صلاة بسلام عني عليه يا واسع واقبل مني رد لخير ساد افضل البصر ما زاءه واجعل مكانه بصر رد اليه ما يسوءه وقات يفوته من العلا عيش يكاد جماله سيديا جميل وجمه له منا وقده له مي ملكت خير الخلق مت ان يبقى خلود فتحه واعطى الطبقه صفيت خدمتي لافضل النبي وثانني وذان ما فيه نبي رفعت لله تعالى مد جدي بفيته الذي لي مد رد لي الله الذي كان يفوت من القيور ما نهاني ما يفيد جذب لي نافع ما يرفعني بلا أذن وبالمنى يرفعني جمل لي الجميل تجميلا يري عجائب المفهم ساتها يري له سكوري أبدا على سهور ولي يجاد بالطهور والطهور يالله يا رحمن يا رحيم يا من بسكور رابع قد زميا صلي صلاة لتقلد البصر إلى سواية حدا عذر مع السلام